المهم السلام الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الاخوان الا حكرتوا سبحان الله كاع الناس اللي كنبغيوهم بقلوبنا وكنضحيو من اجلهم، يعني سبحان الله ما كنلقاوش فيهم الخير. يعني كتحس هاد الناس اللي كنبغيوهم يعني ما كيشاركوش معنا نفس الحب، يعني نفس الاهتمام. عيت ما نحلل، عيت ما نشوف هاد المعنى هادي، ما لقيتش، والله ما لقيت. يعني تلقى واحد العدد كبير نتاع الناس سبحان الله تضحي معاهم، تشارك معاهم الاسرار ديالك، ولكن واخا هكاك يعني ما كيدومش فيهم داك الخير. يعني بغيت نعرف واش غير انا ولا حتى نتوما.